ما عاتب بعد، شي يفيد العتاب؟ اثار الغدر عند البشر سوله، اخس الناس قاعد يم الاصحاب، ذكرني بشين قاموا وصفقوا له. انا مأمن ومر الماي جواي، غشيم وما محسب بيه يطون، لو انحاكين اقول انا ما نوب هاي، بس غثني على حكي الغير يرضون. اثار الشجرة لما تكسر فياي، من تثمر حجار عليها يرمون. ورمت رمت وانرمت روحي منيد رماي، اثر خطواته لسه فوق المتون. شعاتبهم شسولف صار هواي، واتعب من نعد شقد يغلطون. ابشرك صرت هسه بشحة الراي، على ربع الحاوطتني بخيبة ظنون. اصير لهم ضحك واصبحوا مبشاي، بتشون وغدوا يمي يضحكون. ولو انت تدري بدقايق ربع وياي، تقول شواي طلع للي شمتون. وانا ما حاسبه بس قابله جاي، لان ربع انظروا لي بعين حوله. وترى لهذا الحكي ما حاسب حساب، ولا ناوي قبل لا هسه اقوله. اخس الناس قاعد يم الاصحاب، ذكرني بشين.